تسعى فرنسا لخلق بؤر توتر جديدة قرب الحدود الجزائرية مع دول المنطقة التي تشهد توترا أمنيا غير مسبوق، وما خلفه الانقلاب العسكري بالنيجر من ردود أفعال دولية وتحركات عسكرية مشبوهة تسعى لاستهداف أمن الجزائر، خصوصا بعد موقف الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون الذي عرقل المساعي الفرنسية للتواجد في منطقة الساحل. عادت مجددا الحرب إلى منطقة حدودية بين الجزائر ومالي، مستهدفة اتفاق السلام والمصالحة الموقع في الجزائر بين الحكومة المركزية في باماكو ومتمردي الطوارق. ونقلت مصادر متطابقة بيانا صادرا عن ما يعرف بتنسيقية حركة الأزواد، مفادها أن عناصرا هاجمت معاقل الحركة الأزوادية في الشمال، وبالضبط في منطقة بير غير بعيدة عن الحدود الجنوبية للجزائر، مستنجدة بالسلطات الجزائرية لإنقاذ اتفاق السلام الذي من شأنه أن يقوض أمن الجزائر، في محاولة لخلق بؤرة توتر جديدة قرب الجزائر بعد 8 سنوات من اتفاق السلم الموقع في الجزائر مع الأزواد، وهذا لاستنزاف قدرات الجيش الجزائري وإدخال الجزائر في صراع جديد في حدود ملتهبة. الأحداث التي تشهدها المناطق الشمالية لدولة مالي تؤشر بأن هناك أطراف لها مصلحة في إشعال أزمة شاملة في منطقة الساحل ليس من هدف لها سوى إرباك الوضع عبر خلق حالة من الفوضى والانفلات الأمني، حتى يتسنى لتلك الأطراف إيجاد مبررات لتدخل عسكري أجنبي من شأنه أن يزيد الوضع تعقيدا. هذا، وأكدت مصادر مختلفة أن المستهدف الأول من محاولة إشعال فتيل الحرب في النيجر ومالي وفي هذا الوقت بالتحديد هو الجزائر، بالنظر لكونها الدولة التي لها حدود طويلة مع هذين البلدين الجريحين. من جانبها، ووفق مصادر مطلعة، فإن القيادة العليا في البلاد وعلى الرغم من خطورة الوضع في المنطقة فقد أكدت استعداد الجزائر لأي طارئ أو تهور من طرف أي جهة تسعى لتقويض الأمن في المنطقة واستهداف مناطقنا الحدودية خدمة لأجندات غربية فرنسية مكشوفة.